مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زال يلقهم في كل مهترك حتى اتوا بالقنا لهوا على غضبه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ودوا الفرار فكادوا يابطون به أسلا سالت مع الإقبال والرحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمضي الليالي لماذا يدرون عدتها ما لم تكن بالليل